السلام عليكم، حياكم الله اخوة الايمان، معكم مرشد ابو يحيى الجزائري. كما على بالكم باللي فتحنا وكاله جديدة اسمها وكالة عياش للسياحة والاسفار. هذه يعني فتحت page spéciale للخدمة تاعي، شغل ماشي تاع الخدمة تاعي. كما على بالكم، رحلات العمره، تذاكر، تاشيرات الكترونيه. ابعثوا لي كلش اللعنة خوتي، ولا بعثوا لي في الواتساب تاعي، ماشي مشكل. تسمى راني داير فيها les admins. مرحبا بكم، وكالة عياش للسياحة والاسفار. الموقع تاعنا كما على بالكم رانا جايين في القبه، طريق باجراح، شغل من القبة راح باجراح. اصبر نقلب لكم، ما بيش اذا تشوفوا فيها مليح ولا لا. لا، هذه كاتشوما، مفترق الطرق، كيما clinique نجمة خاوتي، قبل clinique نجمة سيتي حياة منا لابروفال. ها ليك الوكالة تاعنا، عندنا كاع واش تحبوا خوتي. شرفونا ان شاء الله ودعمونا la page اذا حبيتوا زعما. السلام عليكم.